علي بريقي، on voit qu'il n'a pas payé معناها la faute peut-être de placement اللي الناس الكل بدات تعيط عليها contre الماروك في الواحد بلاش. شوف، tous les joueurs راهو ils sont là pour معناها باش يغلطوا. اذا كان معناها انا باش نعاقب علي البريقي على خاطر une faute de placement، il est jeune، مازال يتعلم. l'entraîneur راهو اللي يحكم على ملاعبي في placement معناها وهو يبدا صغير ولا واحد، donc ça ne sert à rien. معناها لازمك تعطيه فرصته اكثر، تشوفه اكثر معناها ومن بعد تحكم عليه اكثر. معناها ما عطيناش chance كيما يلزم عليا معناها حتى لتو في l'équipe nationale.